البنات، كي راكم؟ كل عام وانتم بخير، ان شاء الله ينعاد عليكم بالصحة والسلامة يا رب. عقبال العام الجاي. صراحة انا البنات ما حسيتش برمضان كيفاش راح وكيفاش جا، يعني حاسه شغل غير البارح صمنا. المهم كيما على بالكم رمضان لازم نشرو قضيان تاع رمضان، راكم عارفين. هكا شوفوا انا حطيت التليفون فوق ال potager ونصور لكم parce que ring light تاعها تكسرت تما، حطيتها فوق ال potager. المهم راح نوريكم مشتريات اللي شريتهم. راكم عارفين رمضان قضيان، وانا من الناس كيما اي مراة جزائرية في الصيام يعني ما تبغيش تخرج كل يوم تشري، تحب يعني تشري كلش ضربه واحدة باش كي تسحق تخرج في وجده وتستعمل. مبدئيا راح نوريكم المشروبات اللي انا جبتهم، ويشدوا لنا هاد المشروبات حوالي اسبوع او ممكن اكثر من اسبوع. انا والدراري ممكن اكثر من اسبوع. راني جايبه خمسة، وحده هذه افري وهذه افري، هذه تاع اناناس وهذه تاع تفاح. كم توا راني جايبه وحده البن parce que تفحلي لي على الطعام، على بالكم ولدي انا يبغي اللبن تما تحفلي. سهل الهضرة ما يخليكش تهضري. وحده ياغو، وكاين واحد الحانوت جارنا البنات كينشري عليه خدوزان كيما كقضيان بزاف، ديما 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 يعطيني هديه، يعطيني yaourt cadeau ولا يعطيني طابله تاع شيكولا. المهم خاصة كي نشري عليه قضيان خاص يعطيني حاجة هديه. شريت وحده شربات كيما هكا تشهيت، راكم عارفين الصيام وكاع جات في خاطري هكا شربات. وحده سيليكتو طبعا مقاطعه للبيبسي parce que صاحبتي جيجي قالت لي ما تشريش بيبسي رانا مقاطعينها، عاودي صاي قلت لها فهمنا، عرجت لي عليها. وحده افري تاع 7500 هكا تاع تشينا. المهم ها ال sachet الاول كمل، راح نحل القجر parce que دايرة قجر spécial للساشيات. المهم باش نستف كل حاجة في la sachet تشين كيما هكا البنات. تشين هذا جاني 44000. حوجي انا حوجي كيجي رمضان وكي يقعدوا يبروفيتو في العرب، يقعدوا يبروفيتو في الناس، يقعدوا يبروفيتو فينا. حوجي انا. المهم تشين البنات ما عرفتش نستفا كاع، راني ستفت غير مورصويات، لا غير مورصويات، غير حبات كيما هكاك باش راكم عارفين هكا، والباقي نديره في الفريجيدير ولا نخليه برا في السلة تاع الخضرة اللي في ال balcon. وكذا نحطها في السلة تاع الخضرة اللي في البالكون صح. تشين هذا شريت هنايا، شوفوا لي شاريه قليل بزاف. شريت هاد الساشيات تاع congélateur، ماشي شريتهم هادو عطاهم لي، قلت لكم جاري ما بغاش يحسبهم عليا، كي قلت له عطيني sachet لقى هادو قدامه رفدهم قال لي هي صايدي هادو، قلت له خلصهم ما بغاش يخلصهم، ما كذبش عليكم غادي نخليهم برا ما خاطش نستعملهم. شريت خمارة تاع الحلويات وغادي نقيسي كل حاجة في بلاصتها باش الفيديو على بالي راح يجيكم طويل، بس على بالي راح يعجبكم. خمارة تاع الحلويات البنات جبت 10. اسكت حوجي عافاكم كنقعدوا يهضروا قدام الناس كاع شنو كنت نهضر. جبت هذه العلبة تاع الاناناس البنات دير 33000، هي العلبة التالية ما فهمتش انا جي حنا جزائريين تيصران. العلبة التالية وجايك شغل مكرفسه كيما هكاك، شوفوا كاع مكسرة حسبها لي 25000. انا اللي في قلبي على لساني كل وحده اخرى كاع ما تهضرلكمش. هي دير 33000 خليها لي 25000. جبت هذا البسكويت المالح، هذا البسكويت ماشي مالح بدون ملح، هذا باش ندير به تحلية كنت ناكلها في الطرق كانت تعجبني. شريت بلاطو بيض ما مانيش باينة نوريه لكم حبه بيض، وهذه في الشيكولا اللي عطاها لي جاري. هاي طبعا واحد الفئة غادي تجي تقول لي الله يجعله من قسمتك ونصيبك وزوجك سعد والحلال. اختي هذا مولا حانوت، اي واحد يشري عليه السلعة يعطيه زيادة كيما هكا عفسه، فهمتوا؟ ماشي غير انا. شريت دجاجه البنات، حقا ما شريتش هذاك الكفتة والفراخ، شريت غير دجاجه غادي نقسمها على 4 ونطيب بها، وماشي ديما نطيب بالدجاج على بالكم، يعني ركزت على ال ravitaillement وعلى الصوالح اللي نسحقاهم باش ندير سلطة macédoine للدراري. courgettes ما كثرتش ال courgettes. شوف عباك ولد خالي راه يعيط، ولد خالتي راه يعيط ويعاود بيسقسي عليا كي راني كنت مريضه. المهم البطاطا اللي جايبه هاد ال sachet تاع البطاطا. ماما هذاك maïs، ماما maïs على بالي بطاطا maïs. انا جايبه هنايا القرناع، مش عارفه غادي ندير بيه. المهم ولادي يبغوا القرناع parce que انا غادي نصوم، ولادي ما غاديش نصومهم. جبت القزبر زوج ربطات كيما هكا حسبوهم لي 5000. جبت تشينا، هو هذا حق هادو تشينا هو زادو من عندهم فاهم صاي. جبت الحار كيما هكا في خاطري، حار مخلل، راح نجرب الاسين نديرو اليوم حار يقدي. جبت السمنة هذه البنات هكا دير 50000، هاد السمنة دير تاع سمنه شغل مالحة. تاع ماكله، يعني نباتيه تاع ماكله تاع نبغي الحيوانية، ولكن على بالكم هذيك تاع الحيوانية كما نقولوا تاع البقر وكاع تجي اغلى. ما خليني نركز. شريت خل نحتاجه في رمضان، نبغي بزاف نغسل به. شريت gel douche بال goût تاع كراميل، مانيش عارف عجبني شريته gel douche. ورجعت للراعي الرسمي تاع فينيس، فينيس تاع 11,000 ولا 13,000 ولا شحال يدير، تاع زوج في واحد. الراعي الرسمي تاعي المومو هذا ال gel douche ثاني كيف تشبه بزاف، فيه واحد الورد من داخل. خطره فات شريت ال rose، وهاد الخطرة قلت نجرب الموف، والله ما على باليش شحال يدير exact. l'essentiel شباب بزاف وعجبني، وتما جربتها عجبني، على هذيك عاود شريت منه. هنايا البنات اختكم غادي تجي تزورني في نص رمضان ولا في la fin تاع رمضان، غادي نعيد قبلكم. راني شاريه جوج. وشريت هنا البنات المايزينا، المايزينا جاب الله، شوفوا راهي مبلعه سكتو. شريت ماشي المايزينا، crème chantilly، مديروش عليا. وشريت pâte feuilletée، انا مكسرت اليدين لا غادي نديرها والده. وهنا المخلل البنات الماء تاعها مدبك. مشيو لعائشة صح. وشريت لعائشة هاد الخوطي تاع البرنسيسات. وانت راجل ديور حق ديور راني شاريه تمام حتى راسك صاي. ديور راني شاريه مغنيه زوج كبار، زدت وحده برك، هادوك زوج يكفوني زعما لواحد 15 jours هكا تاع رمضان، 15 يوم يكفوني. وهذه معاهم الثالثة تعاون. وشريت هذا ورق المنيوم، ورق شفاف، وورق الطهي، ورق الزبدة، شريت فيه ثلاثة. شريت كاطو هذا باش ندير به التحلية ثاني، يا اختي في رمضان نبغي نفنن. وشريت ماكسون للقهوة، راكم عارفين تاع الدراري. زيدي شريت البصل عندك كيما مريم، لا ما تفوتيش على هذاك الخيطه. البصل عندكم والله لا راني مسيقه ونقيه الارض، نسود لكم سعدة ان شاء الله كيما راكم مسودين لي سعدي، راني مسيقه ونقيه الارض. تقولي البصل وسخوا لي الارض كاع. راني جايبه البصل مانيش مكثره خاطر راه يخسر لي. وراني جايبه ثلاثة حبات طوماطيس كيما الطوماطيس، parce que لقيتها كاع هكا معنشكه ما عجبتنيش، ما نكذبش عليكم، تما ما شريتش طوماطيس بزاف، نبغي الطوماطيس تكون قاصحة. وخري منا روحي منا ماما. شريت هذه البنات من عند المحل تاع الماعن، شريت هذه parce que مانيش نحط حاجة حامية على ال potager كيما على بالكم خدمته، تما خصني هذه obligé منها تكون عندي في الدار. هذه واقيلا دير 30,000 هكا. جبت هذه كانت ناقصني في الدار. وهاد الصوالح البنات تاع الكوزينة اللي راح نوريهم لكم جاوني 300,000، جاوني 300,000. شريت هذه البنات نديرها تحت الباب لانهم يدخلوا الهوايش من تحت الباب، هايلة. شريتها ان شاء الله مش عارفه الكيلو تاعها شحال. المهم هذه مع هذيك الصفرة اللي وريتها لكم، هاد ال sachet complet جاني 300,000 صح. شريت هذه القطاعه ديال 60,000، ما على باليش les prix exacts، l'essentiel اللي نعقل عليه نقول لكم عليه. هذه هكا ثلاثة ب 30,000، 10,000 وحده، وكاين هكا كبار عليهم ثلاثة ب 20,000، بصح راهم كاملين تما كانوا باقيين ثلاثة ولا ديتهم. شريت هذه شفتها ثاني بزاف في الدور، يديروا بها تحلية تما بها تحلية ديال 30,000، لعل وعسى تعجبني، مش عارفه يديروا بها ال flan كاع. شريت حاشاكم اكرمكم الله جفافه، شريت حلال و مضرب تقليدي باش نعطيه به الصوت لعائشة ومحمد باش نعطيهم الهواء. وشريت خدمي parce que عندي خدمي واحد راني في عام نستعمل فيه عامين. وشريت pinceau parce que ما عنديش pinceau ما عنديش. وشريت spatula نستعملها لي كاع. وهذا البنات فلا يدير 20,000 ولا 30,000، هذا القالب هكا تاع تحليات يدخل في الكوشة ويجي تحليات باردة. البرادة ديالي عليا ان شاء الله، ما عنديش العز ديال الحق في انا كتفتني غير هضره، ما عندي الحمد لله ما عندي حتى عداوة مع الناس. شريت الزروديه، على بالكم الزروديه راعي رسمي، الزروديه كثرت، شريت واحد تاع تكفي لي 10 ايام والله. شريت الزروديه، شريت زريعه crème fraîche، شريت زريعه crème fraîche. و les pâtes البنات شفتوني قبل رمضان كنت كل ما نخرج نشري حاجة نشري les pâtes، نشري خطره من خطره من كيما زيت السكر هادو ما شريتهمش، القهوة ما شريتهاش، هاد الصوالح كامل راهم عندي. تسمى انا شريت هاد الخطرة شريت صوالح كيما نقولوا مكملات، parce que الاساسيات راهم عندي شريتهم c'est bon. هنا جبت زريعه تاع لسان العصفور، شوربة تاع لسان العصفور، جبت روز حبه تاعها طويلة normal، وجبت الرز الحبة تاع الباكستاني او البسمتي، كل واحد وكيفاش يقول له. يجي حتى طويلة ويجي ابيض. وجبت المقارون، لا هذه وحده اخرى شغليه تاع لسان العصفور. جبت واحد flan، عندي flan عنده عامين خايفة من رمضان اللي كان عندي فيه عامين، دروكا عندي خاصني نقيس هذاك ونستعمل هذاك، خصني هذاك البنات راني عقلته بلي قديم بزاف. عندي مقارون، اما هادو غير صوالح هكا خفاف، هما اللي اساسيات راني شريتهم c'est bon. شريت الكرافس البنات تبغي دير به الطعام، وراح نطيب الطعام باذن الله غدوه، تسمى خاطر الطعام بالك غدوه راح ندير الطعام. كما عارفين يعني الطعام السيمانة التالية في الفطر. شريت النعناع غادي نيبسه، غادي نغسله ونشفه ونيبسه، ولا نشفه كيما راه، وكي نبغي نستعمله نغسل نيبسه، وكي نبغي نستعمله نغسل اللي نستعمله، نغسله ونستعمله كيما هكا باش ما يخسرليش. هنايا البنات ال fraise هذا طاهني من عندهم الخضرة، ما خلصاش عليا parce que كاين حبات راهم piqués، تما خصني نقشرهم ونقيهم، تما على بها ما وريتها لكمش. شريت فيري بريل او كيما نقولوا ايزيس تاع الماعن، حقيقة راه عندي واحدة باش ما نكذبش. شوفي تيلي لحاصل. تيلي خسرت انايا. ماشي. هايلة البنات، راها عندي وحده وزدت الزوجه. علاش؟ parce que كاين واحد ال moment غادي يجيني يفوتوا عليا ايامات ما عنديش باش نشري، تما شادرت كي يطيح في يدي دراهم نشري صوالح زيادة يبقاو لي في الدار. معليش دوك نجي نسد معاكم. انا toujours كي يطيحوا في يدي دراهم البنات نشري مصروف زيادة، صوالح زيادة يكونوا عندي ونعاود نشريهم. علاش؟ parce que راهم جاييني واحد الايامات des fois الحليب ما نلقاش باش نشري، فهمتوني. Lingettes هذه نستعملها بزاف كيما نقولوا هكا، des fois كي ندير غسيل ولا يطيح لي نستعمل lingettes. الدراري كي نخرجوا كاع flan هذا نبغيه تاع الكراميل، عندي بزاف ما كليتاش، راح نديره اليوم، ما نكذبش عليكم اليوم راح نديره. الطوماطيس تاع القوطي ما نبغيش نطيب انا الابيض الغالب، وحده لابيل فن شخص عرفت شكون عرفت. شامبينيون مقطع، شهري عرفت شكون، واش هضري معايا بالعربية باش تهضري اليس التركية صاي نساتهم هضري. التلفزيون خسرت تيلي صاي فهمتك. تلفت لها قلت لك فاش يقولوها بالتركيه. هذا الشامبينيو حبات ماشي مكعبات، عفوا حبات كاملين، وهذاك مقطع، وهذا مايونيز. على بالكم ماسي سلطة ماسي. شوفوا اليوم راح ندير flan وراح ندير البرغل العشاء، وراح ندير معاه flan، وراح ندير روز macédoine للدراري. ولا parce que راني دايرة البرغل راح ما نديرش الروز، بالك الروز الغدا، بصح غدوه ندير الطعام واش ندير غدوه. l'essentiel نهار اللي جا نهار جا نهار. كي هذيك تاعهم تاع اللونجه الحق القراية كملت لهم، مازال غادي نسجلهم تما، كملت لهم الشهر هذا كمل، خاصني نعاود نخلص لهم شهر باش ندخلهم. هذيك الكيكه غادي نخبيها اللي للقرايه كي يدخلوا يقراو، خاطش حاليا راهم محبسين. جبت هكا بيجيكا هذه تاع كاطو، وحده بيضاء وحده كحلة. جبت هذا الخبز تاع ساندويتشات، تاع ساندويتشات صغيرين كيما تاع الطاكوس ساندويتشات. جبت 4 اندومي، على بالي بلي في مواد مصفينه بصح ما غالب نموت على الصوالح. جبت هذا الفرماج تاع ساندويتشات وكاع les gratins وساندويتشات. وجبت الفرماج الاحمر، ما نكذبش عليكم جا في خاطري اشتهيته، اولاد الحق ما ياكلوش بصح غادي نعطيهم، انا بغاو ياكلوا مرحبا، ما كلاوش ناكلوه بوحدي نبرد به خاطري كاع شوشي خيتي. هذا راني جايبه منها زوج، المهم راح يشد لي هكا نعطيكم الخضرة راح تشد لي واحد 10 ايام سمانه، و limonade راح يشد لي واحد سمانه 10 ايام، parce que نشربها غير في الفطور انا limonade ما نشربهاش في السحور. المصروف غادي يشد لي واحد الكان جوج. ماما كيما هذا الفرماج غادي نرابيه ثاني نديرها في الفريجيدير، نديرها في ال sachet، نديرها في ال congélateur، نديرها في بلاصتها في ال congélateur تاع البيتزا. هذه وقيله دير 65000 نيستورسون. طبعا كاين منتجات الجودة تاعهم ماهيش عالية بزاف راكم عارفين حسب. وجبت هذا الساشيات تاع الفرن تاع الدجاج كي تودي الدجاج محمر ياك. جبت هذه فيها 8 بياسات. وجبت ال thon، هذا ال thon البنات بركة محمد، هذا ال thon البنات جبت نباتي يجي complet. وجبت الزريعه الليالي الحلميه. جبت هذا البيدو سمو ciblé، ما نبيش est-ce que شباب ولا ماشي شباب، فيه 2 كيلو 200 غرام تاع بوراك les sandwichs les gratins. لا حبيبي ما ديرهاش. وجات خاطري البنات الطعام اللي كليته عند صاحبتي تاع المغاربة، راح نطيبها بوحدي. جبت الكرم باش ندير به الطعام. رحت رنك عليا وخرجت رنك عليا. ها بركة ها بركة. وجبت هادو البنات باش ندير بهم تحلية، وغادي نخبيهم باش ما يتكسروليش. الدراري الا كيشوفوهم غادي يكسروهم لي. الحق راني جايبه بالنسبة للحليب، راني جايبه 4 تاع les boîtes تاع الحليب الكبار تاع ليطون، بصح غادي نشري حليب تاع الشكاره. حليب تاع الشكاره نخليه للتحليات، وكيما الفلو كاع. والحليب هذاك نخلوه نحلو به صيامنا، به صيامي زعما، نفرق به صيامي ونخليه، نفرق به صيامي وللدراري القهوة تاع الصباح. شريت البرغل غادي ندير به العشاء، راني في خاطري البرغل تاع ما كليتهاش ملي كنت فطرت. شريت الحمامصه بالحليب parce que الدراري يبغوها، شريت paquet sole، واخيرا وليس اخيرا شريت الملح. المهم حبوباتي هذا هو ال vlog تاعي، هادو هما المشتريات تاعي تاع رمضان. الله يجعل كما قالت خويا بالصحة والسر، كما بالكم رمضان شهر العبادة، غادي تقولوها لي وعلى بالنا بها، ولكن ما ناكلوش حنا رانا 12 شهر ناكلو، تما ولي يعبد ربي ربي ثاني يعبده 12 شهر ماشي غير شهر رمضان. تما اللي داير اللي ربي داير الايمان في قلبه واللي ربي في قلبه يعبدها على كاع العالم. ما تجوش دروك تقولوا لي هذا شريتيه منا خاطش كاع تشرو رمضان. وزيد على بالنا شهر عباده، الله يدخل عليك كما قال لك نصوموا بالصحة والستر عقوبه العام الجاي. تصوموا بالصحة والستر نتوما واحبابكم، واللي عندها واحد ميت الله يرحمه، واللي عندها واحد كما قال لك عزيز عليها في الغربة ان شاء الله يرجع لها في اقرب وقت. ونتلاقاو ان شاء الله في vlog واحد اخر. تبقاو على خير، تهلاو في روحكم. انا اول حاجة راح نديرها دروك راح نروح ندير العشاء ونبقى نستف روحي الف، parce que الدراري ماهمش متعشيين، تما راني داخله دروك، انا داخله شوية واحد 6 7 ونص، هكا 7 7 ونص، تما بين ما ندير العشاء ونستفلهم هذيك يكون moment تاع العشاء تاعهم. تبقاو على خير، تهلاو في رواحكم، صوموا بالصحة والستر، نتلاقاو في فيديو واحد اخر ان شاء الله.